شركة المهندس منسي للصناعات الهندسية والتغليف الحديث. النهاردة بنقدم لكم ماكينة فاكيوم حجرتين موديل 603 M2 باك المهندس منسي. طبعا المكنة بتشتغل على كهرباء البيت العادية 220 فولت، وادي لوحة الكهرباء بتاعتها اللي هي التايمر اللي بتتحكم منه في سحب الهواء واللحام وإتمام العملية. طبعا احنا عاملين علبة هنا مربعة زي ما انتم شايفين، زي اكياس البن او الشاي. يعني طبعا احنا نعمل شركة المهندس منسي نعمل اسطمبة بالشكل ده كده لأكياس البن او الشاي او اي حاجة في اكياس سوفليه زي ما احنا شايفين. ماكينة موديل 603 M2 باك المهندس منسي. هننزل طبعا بالغرفة اهي معانا زي ما انتم شايفين، ما بتاخدش وقت. وادي عينة من المنتج احنا عاملينه. طبعا المكنة تعمل اي منتج، حبوب، بودر، بهارات، لحوم بجميع انواعها، خضروات بجميع انواعها، رنجة، سمك، اي منتج عايز افرغ منه الهواء بعمله هنا على المكنة. طبعا ما بتاخدش معايا وقت، يدوبك 3-4 ثواني بالكتير تكون جاهزة. زي ما انتم شايفين المنتج اهو، وهنطلعه برضو من العلبة. طبعا احنا بنصمم اي مقاس اسطمبة زي ما انتم عايزين، كبيرة صغيرة واكبر من كده برضو اهي زي ما انتم شايفين. طبعا مقاس الغرفة عندي 40 في 40، تاخد اي مقاس اصغر من كده اكبر من كده تاخد اي مقاس. ادي الاسطمبة بتاعتنا اهي. زي ما قلنا نقدر نعمل اسطمبة للاكياس البن، اكياس الشاي الكبيرة والصغيرة، بنعمل اي مقاس بالطلب. ماكينة موديل 603 M2 باك المهندس منسي. شرح محمد عادل، فني كارو ميكانيك من شركة المهندس منسي للصناعات الهندسية والتغليف الحديث، فرع باب الشعرية.